ليلما أرجو ليلما ليلما أرجوها جزاك يا غنم إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى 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 داركم أولاك فاعلم بأنك هدي زيد أبدا جزاك ربك في الدنيا والأخراك جزاك ربك في الدنيا والأخراك فتم على صدق والإخلاص سيدا في السر والدل كي تنمو مساياك مساياك حمد وشكر من كل بإسراء نور دون سوستن حب سارا لا زنايم والجوال بهذا مسعد من بني دائما انصارا لله كل لدى لله كل لدى أبائي محمدا يتعلم فيه أنت ومن سارا إلى لسنا سنسارا خصوصو زيارة فارغا دار الأوسار دارين أوسار دارين أوسار دارين أوسار دارين أوسار يدعو بالرزق زندين يلا وبقلبهم رغم يلا وبقلبهم موسى سالم قدر وبسالم إسماعيل يلا وبسليمان الطوام يمسى يساق وزكريا أيحيى الله حرانا يوسف إلياس وآدم وداوود الكبير إنسان رجلا ويوسف وإنسان وكريم يربيعي وفلان وبالملايين ثم سفى عليهم جبريل ثم ميكائيل وثاني نفسه سنوابر والملايين إسرائيل وبسابة ثم الأنبياء العاملين من الكفار وبستر وبالفراغ وبستر وبالفراغ ثم بستر عليه ثم بستر بالمالك في المساء بالمالك في المساء يا ساتر به حكمة أخذ